بسم الله الرحمن الرحیم. الهی عظمت بلاست و برحق خفاست و انکشف قطاع وانقطع الرجاء وضاقت الأرض ومنعت السماء وأنت المستعان وإليك المشتكى وعليك المغفل في الشدة والرخاء. اللهم صل على محمد وآل محمد أولي الأمر الذين فرضت علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا شلم البصر أو يا محمد يا علي يا علي يا محمد اكفياني فإنكم كافيون وانصروني فإنكم ناصرون يا مولانا يا صاحب الزمان الغوث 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 أدركني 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 الصائم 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 العدل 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 يا أرحم الراحمين بحق محمد وآله